انا ادم، وهاد الحلقة ماشي على الالم، ماشي على القناع، ماشي على الصوت اللي كان كيسكنني. هاد الحلقة على النور، على اللحظة اللي حسيت فيها براسي كاين. كنفيق دابا وما كنقلبش على المعنى، كنصنعو. كنبدا نهاري بكلمه واحده: انا هنا. ماشي في الماضي، ماشي في الخوف، ولكن في اللحظه. ماشي كلشي تبدل، مازال كاين الصوت، مازال كاين الشك، ولكن الفرق انا ما بقيتش كنخاف منهم. كنسمعهم، كنواجههم، وكنقول لهم: انا اللي ساكن هنا دابا، انا اللي غادي نقرر. بديت نشارك قصتي، ماشي باش نبان، ولكن باش نربط الخيوط مع ناس بحالي، ناس كيضحكوا بزاف ولكن كيبكيو في الداخل ديالهم، ناس كيلبسوا القناع ولكن كيتمناو شي حد يشوفهم بلا بيه. اليوم كنكتب، كنحكي، كنعيش. ماشي مثالي، ماشي خالي من الألم، ولكن صادق. الا كنتي كتسمعني وكتحس براسك ضايع، راه ماشي بوحدك. الظل اللي كيتبعك راه ماشي عدوك، راه جزء منك، خاصك غير تسمعو. انا ادم، انا اللي كنت ما كاينش، واليوم انا اللي غادي نكون. والسلام عليكم.